شوف هذا اليوم جاي القهوة. من هو؟ هذا ابو حاتم. ايش بيه هذا؟ لك هذا قرميده جلف. بل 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 بل. وعلي ذاك اليوم اشترى له حاسبه جهالة. اخوي إيه. مسح الصفر ليش؟ حتى ما يدقوا رقم دولي. بل بل ايش قد جلف هذا؟ جلف قرميده فرد. شنو عليه؟ هو حتى ما يمشي هو، ادري ليش؟ ايش فيه؟ هلا انقطع عليه. والله والله مشينا عليه. شنو خلي يقول اشرب استكان شاي. عليكم. عليكم السلام. عليكم ابو حاتم. يا مرحبا، شلونك؟ شلونك ابو حاتم؟ لنا شاي شاي. عمين شات ما شاي ما ادفع ترى. يلا شاي ابو حاتم. ما عندنا، انا اصلا اليوم صايم. يلا في امان الله. بخيل. ايش قد جلف بخيل. انت؟ تعال. قرميده. الجلوبات كلها مشغلينها والتلفزيون دمرتون دمار التام، لعبتوا بيا لعب. اقعدي اقعدي، شنو هاي؟ منين جايبين فني؟ عم سكتي يا مرة سكتي، لعبتي بيا لعبتي، دمرت العائلة دمار. تهدى تهدى ابو حاتم، تهدي. ايش بيك؟ هدي هدي. مرة قايل لك يا مرة دمرتينا دمار، مشغلة السبع قلوبات بالصالة، المن قلوب واحد كافي، هذا تبذير. كم مرة قايل لك انا؟ اوف، يومية حنة ورنه، يومية هاي الطلابه. حنا ورنه، وانتم شو مسوين امس؟ شو مسوين؟ شو مسوين؟ وامس جهالك شو مسوين؟ عيالك شو مسوين امس؟ شو مسوين بعد؟ تدري شو مسوين؟ ما ادري شو مسوين. هم اثنين مخلين البنك على ثلاثة، مشغلين البنك على ثلاثة. انا ما احب التبذير، ما احب الاسراف، ولا واحد يحمل عتم مريض. انت شبيك تريد تمرض جهالك؟ انت شبيك؟ ما اريدهم يطيحون المرضى، انا اريدهم. هاي الصيدلية بصفنا مبسطة تنزيلات، ومن تخلص التنزيلات كل ساعة واحد جايني، اخ راسي، اخ بلاعيمي، اخ قلبي، مرضتوني يا ابويا، مرضتوني، لعبتوا بيا لعب. بنتك جوعانة وما عندها حليب، بلكي تشتري لنا قوطيه حليب. قوطيه؟ قوطيه حليب. هاي صار لي 4 اشهر مشتريت ليش قوطيه، 4 اشهر صار لي مشتريت. خلصت. ليه ما خلصت؟ هاي 4 اشهر صار لي نهبتوني نيبتم، لعبتوا بيا لعب، انا ما احب التبذير. صدق يا ابو حاتم. ايه. كان مرة بديوانيه ابو صخي. ايه. متجمعين بالديوانيه 30 نفر وطاح منا ربع، 30 طاحوا و10 راحوا واثنين مفقودين على مود الربع. بل بل بل، على مود ربع. على مود الربع. ترى ايش قد بخيل ابو صخي. بس بديوانيتي، تذكر يا ابو حاتم؟ إيه. ذاك اليوم من عزمنا بديوانيتي صحيح. ذيك السنة ايه. سوانا مرقه بدون لحم. ايه. ولا العملة مو هنا. سولف سولف، طلع الأكبر من السوالف. عندها. طلع السوالف. سوانا شاي بدون شكر. حقك يا ابو صخي. تقول لك هوا. حقك حقك. لا واحد يطلع خياس واحد ولا هاي، اكو مكاتب جاي يمنا سووا عمل خيري تشاركون بيه. اوه، انا الخيري يا انا ما عندي، بس ربع دينار اعطيك اياه. ما يخالف. ما عندي، بس ربع دينار. انا عندي ربع. ما يخالف، شاركوا هذا العمل الخيري. حاتم شو اليوم ضايج؟ ما بي شيء يا اخوي، ما بي شيء. ايش بيك يا ابو حاتم؟ شو ضايج؟ احنا اخوانك، احكي ايش بيك؟ تدري يا ابو شنو صخي اليوم الكلام؟ احترقم يعد قلوبين بالبيت. الله لا يبليني. شنو هاي القلوبات؟ فار سين؟ لا يا اخوي، سين. السن يطق بقلبي. عوف هاي السالفة، فلوسك وين؟ شو لا تجيب طاري الفلوس، قل لي شو اسمه، مو لا تجيب طاري الفلوس. يلا ماشي ماشي، عندي مشروع باكر يجينا واحد من افريقيا ويسوي فلوسك ضعفين. انت متاكد؟ متاكد. خاف تروح فلوسي. يمي يمي فلوسك. كان خوش، باكر انا غاب من الصبح لا، لا. المصرف واجيب لك فلوس واجي. انا عندي فلوسكم فلوس. يمي. فلوس ضمانتي يمي. السلام عليكم السادة، عمي شلونك؟ رحم الله والديك، رحم الله والديك. عمي انا اريد فلوسي. ليش؟ اسحبها من المصرف. طب ما. اسويهم ضعفين. ضعفين شنو؟ لا لا لا، ماكو شيء ماكو شيء، انا اريد فلوسي. سامع شي شنو؟ ما سامع شيء يا اخي، الحارس يوميا اجي هنا القاه نايم، ادق له horn يلا يقعد. يا اخي احنا ما معتمدين بس على الحارس، عندنا كاميرات. عمي لا كاميرات ولا هاي، انا اريد فلوسي، جيب لي انا هنا تحسبني ربع ربع انا وياك. خدمتك بخدمتك. يلا اخوي استعجل بسرعة. صار، هسه خابر لك يجيبون. رن نسمع فلوس وين صارت؟ رن، ما لك علاقة يا راح اونسك وانسى، بس تجي فلوسي افرش بالدول، مو بس هاي، خلي بالشاي شكر هاي، فرحي فرحي بعد باليوم اخلي تسوي بيضتين مو بيضة وحده. اي ابو حاتم اي. اي دقوا بالملايين. الو، اجت الملايين، خير ان شاء باكين الافريقي يا ابويا.